ياسمين. Oui. سربت اخبار مؤخرا واشاعات تقول بلي ياسمين عماري قربت تتزوج مع ممثل مسرحي، تاكدي هذا الخبر ولا تنفيه؟ لا ننفيه. نفيا قاطعا؟ ننفيه non. ثبتي روحك. زيد يضل. ما قنعتنيش بالإجابة. وشنو؟ الإشاعة اللي قالت بلي ياسمين عماري قربت تتزوج مع ممثل مسرحي. ايه ما وصلناش للزواج نيشان. ما تفاهمتوش؟ Non. طلب منك انك تحبسي تمثيل؟ Non jamais. واش طلب منك يحبس؟ تحبسي. ما نقدرش نواجبك. اسرار. هاد الشيء personnel. وتخلي الضل يبوح بها ولا لا لا؟ ها؟ وتسمحي للضل تاعك انه يهدرها ولا لا لا؟ لا ما تهدرش. هاد صوالح personnel.